اليوم معروضين عند اختي، قلت ضروري ندي معايا هاد التحلية اللي كتوجد دغيا. ايوا هنايا وجدت المقادير صافي، خلطتها وبديت قلبتها في ال moule، كتجي البنات رائعه. من بعد دخلتها الفران ودزت هنا نقرا ما تيسر من القران الكريم، ويا ربي تقبل منا. ايوا هنايا الكيكه خرجات، المهم انا طابت، تكيت فيها موس باش راسها طابت، بس كنوجد la crème دغيا دغيا البنات، راه ساهله وكنصحكم بها، ما كتاخدش وقت نهائيا. راه ممكن ديروا فيها اللوز، الكركال، pistache، شنو ما متوفر عندكم ممكن ديروها. صافي هنا دزت كنسقيها بالحليب، درت la crème ديالي. من بعد البنات دزت زينتها بالشكلاط كيف ما كتشوفوا. اهم في ذلك انها ما كتاخدش وقت نهائيا، ساهله في التحضير وكتجي رائعه. تقدموها من بعد الوجبات ديالكم منين تكونوا هكا جالسين بهدياتكم، زوينة يا البنات. ايوا هنا منين ساليت الروينه، ضروري يا البنات نرش الكوزينة بالمعطر ونخلي فيها رائحة فواحه ورائحة جميله. هذا يا بنات Golden Touch، خاطر best seller عندنا، كنصحكم به واعر. هنا من بعد ما خليت الدنيا نقية صافي، خرجنا توكلنا على الله. ايوا منين وصلنا عند اختي للدار، ضروري نلقى المنتوجات ديالي ونلقى الريحة الفواحه عندها في الدار، يا سلام. مسكينه لقيناها وجدات، دارت جوج طبالي وطبيله فيها كسيكسو، يا سلام البنات، داك كسيكسو جا كيحمق، خطير جدا. ايوا هنا كانت كتسقي، ايوا ديك التفريه البنات جات رائعة. ايوا هنا تنقول لكم الى عجبكم la vidéo ما تنساونيش من les likes و les commentaires زوينين، وإلا بغيتو التحلية نشاركها معكم.